السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم نعيمة من قناة تعلم الطبخ المغربي. الحلقة ديال اليوم غادي نقدم لكم طريقة ديال عمل الكونفيتير ديال المربى ديال الفريز اللي كنحتاجو ليه. واحد الكيلو ديال الفريز. كيلو ديال الفريز. كيلو ديال الفريز اللي كنشدوه، كنغسلوه، كنحيدو ليه، يعني كنشدو الفريزه وكنحيدو ليه هاد سميتو هاد الورد ديالها، هاد لي في ديالها، الورق ديالها، وكنحيدو ليها حتى هاد يعني هادشي البيض ديالها بحال هكا. من بعد كنقسموها على 4 ولا على 8 وكنرقدوها في تقريبا في نص كيلو ديال السكر. عندنا هنايا كيلو ديال الفريز ومعاه نص كيلو ديال سنيده. كنشدهم وكنخلطهم مع بعضياتهم وكنخليهم تقريبا يوم واحد، يعني بحال مثلا كنديرهم اولا كنديرهم بالليل وكنخليهم حتى الغد ليه في العشيه وكنطيبوه، لان ملي كيبقاو كيترقد الحامض السكر مع الفريز كيدوب داك السكر وداك الفريز كيطلق، يعني العصير ديالو، وكيولي عندنا سيرو ديال الفريز. هذا كيسهل العمليه ديال الطياب ديالو، ويعني داك الفريز يطلق داك الماء ديالو في تنطبخو، يعني فاش يطبخ نيت. اذا كنحتاجو كيلو ديال الفريز اللي كنكونوا غسلناه، نقيناه من الوسخ ديالو، من داك الربيع ديالو، قطعناه مربعات اولا كيما بغينا. وكاين اللي كيبغي يخليه هكاك وتيبغي ياكل هو الكونفيتور، كيلقى يعني حبه كامله ديال الفريز. كاين اللي كيقطعوا مرصوات، ماشي مشكل، المهم هذيك تترجع لكم نتوما. وكنقدوه في نص كيلو ديال سنيده، كنخليه تقريبا 12 ساعه حتى يعني يتنسجم وكيطلق لينا السيرو ديالو. وكنحتاجو معاه واحد الحامضه معصره، وكنحتاجو واحد المعلقه صغيره ديال لا جيلاتين، وكاس صغير ديال الماء. هادو هما المكونات اللي كنحتاجو في الكونفيتور ديالنا. وتحتاجو القارورات اللي كنديرو فيهم، كما سبق لي قلت لكم باننا يعني وقت ما شرينا شي حاجه في شي قرعه ديال الزجاج ما نرميوهاش، نخليوها، كنغسلوها مزيان وكنخليوها حين نهار كنحتاجو ليها كنعقموها وكنخدموا بها. دابا حنا احتاجينا القراعي، لان القراعي الا جينا نشريوهم فهما بصراحه غاليين، يعني كاينين قراعيتها ديال 15 درهم. اذا فمستحسن اننا ما نرميهمش، يعني هما كيصلحوا لينا، كنعقموهم وكنخدموا بهم، ماشي مشكل. اذا غادي نمشيو للمرحله ديال يعني الطبخ ديال لا كونفيتور. كنديروا لا كاسرول ديالنا فوق البوطه، كتكون البوطه شويه مرتفعه، وكنرميو فيها هذاك الفريز ديالنا اللي كان مرقد. كنخليو هاد الفريز ديالنا تيبدا يطبخ على نار يعني شويه مرتفعه، يعني اكثر من المتوسط. وكنزيدوا ليها كاس ديال الماء، كنزيدوا للكونفيتور ديالنا كاس ديال الماء، وكنخليه يطبخ وحنا كنحركو مني حتى يبدا يغلي، يعني اون فوا يبدا يغلي كنقصوا البوطه. ضفت داك الكاس ديال الماء، غنشلل به نيت هاد لاباط باقي فيها سنيده. صافي كنخليوه حتى يبدا يغلي، يعني فوا يبدا يطبخ كنقصوا البوطه. تنبقى مره تنبدا نحركوه، يعني باش داك السكر ما يبقاش لاصق ليا في القعر ديال الكاسرونه، يعني وكنساعدو انه يذوب. دابا غادي نخليوه حتى يبدا يغلي. فهاد لاكاسرول الاخرى درت القاعي ديالو باش يتعقموا، درت الماء ودرت فيه الخل الابيض، وكنخليوه يغليو تقريبا 15 دقيقه. ومنين نبغيو نهزوهم ما نخشيوش يدينا بحال هكا ونهزو قرع، نهزوهم بشي حاجه هكا، بشي ملعقه ولا بشي فرشيطه ولا شي حاجه، ونهزوها وكنحطوهم فوق واحد الطرشون بيض نقي، نخليهم حتى يسقطروا مزيان، ومن بعد نديرو فيهم لا كونفيتور ديالنا. مره كيما قلت لكم نحركوا الكاسرول ديالنا باش نحركوا السكر الا كان باقي لاصق في القعر، نحركوه باش يذوب، ونخليوه
نخليوه حتى يبدا يطبخ، حتى يبدا يطلع، يبدا يطبخ لينا الفخيز. من بعد غادي نقصوا عليه. الكونفيتير ديالنا صافي هو بدا تيطبخ، غادي نقصوا عليه بزاف لان لما نقصناش عليه غادي يبدا يفيض وغادي يبدا يتكفح لينا. لهذا خصنا نقصوا عليه ونخليوه يبدا يطبخ تقريبا 30 دقيقه على ديك النار المهيله. من بعد باش نضيفوا ليه الحامض ولا جيلاتين. دابا غادي نخليوه يطبخ 30 دقيقه على نار مهيله. لا كونفيتير ديالنا هو مازال كيطبخ، داز دابا 30 دقيقه. كنا مره كنحركو كانت العافيه مهيله، لان الا كانت العافيه قويه غادي يبدا يفيض لكم لا كونفيتور. لهذا خص ضروري تنقصوا البوطه مزيان، وفي نفس الوقت نتوما كتخلطوا تتحركوا ديك 30 دقيقه كتبداو تحركوا. من بعد غادي نضيفوا ليها داك الحامض اللي خلينا مع لا جيلاتين. انا زيت الحامض ولا جيلاتين وحركتهم وخلطتهم مع بعضياتهم هكا ولاو، كتبقى هذيك لا جيلاتين مع الحامض وكتنفخ. غادي نرميها هنا باش تذوب ليا وتطبخ، والحامض يعني يطبخ ليا مع ينسجم ليا مع المربى ديالي. كنديروا لا جيلاتين باش لا كونفيتير ديالنا كيجينا يعني عاقد، كيعطينا واحد الختوريه. كنخليو من بعد ملي كنضيفوا لا جيلاتين والحامض كنخليوه يطبخ واحد 15 دقيقه. صافي نخليوه دابا يبدا يطبخ حتى يدوز 15 دقيقه. الكونفيتير ديالنا صافي ها هو طاب، داز 15 دقيقه صافي. هذا هو قياس ديالو في طاب، كيجي اللون ديالو احمر، والرائحه ديالو ما نقول لكمش عليها. الرائحه ديال الفريز كي دايره صراحه. الا دقتو لا كونفيتير ديال هذا الفريز بصراحه ما عمركم ما عاودتوا تشريو كونفيتير من برا، لا علاقه بهذا الكونفيتير مع داك الكونفيتير اللي كنشريه. الريحه ديال الفريز كتعطي، واللون ديالو كي تيكون يعني اللون ديال الفريز هكا احمر. غادي نخليوه حتى يبرد، من بعد نديروه في القراعي. الكونفيتير ديالنا صافي طاب، طفينا عليه خليناه حتى برد هكا كيكون. الا كنتو بغيتو ديروا منه يعني تبقى ديروا منه لي كيك ولا شي حاجه، تقدروا تهزوا واحد القدر ديال لا كونفيتير تطحنوه وكديروه في شي قراعي وتخليوه هذاك يعني خاص على لي كيك وداك الشيء. والاخر تخليوه هكا لانه فعلا ما يحتاج ليه تطحن ولا، لانه هكا كيكون مزيان، هو هكا احسن. صافي كنديروا في القراعي ديالنا، كنديرو في القراعي يعني وكنميلوا القرعه ملي نكونوا كنكبوا فيها باش يدخل لينا يعني تعمر لينا القرعه كلها، يعني ما تبقاش بلاصه خاويه. من بعد ملي نعمروا القرعه ديالنا، الا كنا درنا واحد الكميه كبيره ديال الكونفيتير ديال الفريز، نعقموا القراعي هما عامرين بالكونفيتير، نديروهم في لا كوكوط ونديروا الماء حتى النص ديال القراعي ونسدوا على الكوكوط ونخليوها تتبدا يعني الصفاره تبدا تصفر، ونحسبوا 15 دقيقه صافي. ونطفيو الكوكوط، نطفيو على الكوكوط ونخليوها، ما نحيديو لها لا صفاره لا والو، نخليوها حتى تبرد تماما صافي. نطفيو عليها وكنحلوها وكنحيدوا القرعي ديالنا من لا كوكوط ونخليوهم تيكونوا يعني تيتعقموا بديك الطريقه وتيبقاو عندنا مده طويله، يعني تبقى حتى سنه ما تيطرى لداك الكونفيتير حتى شي حاجه. يعني الا كنا مثلا بعض المرات كنلقاو الفخيز رخيص وكنشريو منه بزاف وكنقول اش غنديروا به، اللهم نديروا به لا كونفيتير وكيبقى عندنا. داكشي علاش كنقول لكم القراعي مهمين، لاننا الا جينا نبقاو نشريو القراعي فبصراحه هما غاليين. انا بالنسبه لي انا كيجوني غاليين 15 درهم القرعه، تيجوني غاليين. اللهم وقت ما شرينا شي حاجه في شي قرعه الزاج نحتفظوا ديك القرعه الزاج، لاننا كما قلنا تنحتاجوا لها بزاف ديال الحوايج. منها انايا كندير فيهم الياغورت الطبيعي، كندير فيهم لا كونفيتور، كندير فيهم مثلا الطماطم يعني مصبره، الطماطم ما داش هاد الحك حتى هي كنديرها وكنعقمها وكنخليها في القراعي، بزاف ديال الحوايج. لهذا وقت ما شريتو شي حاجه في القرعه ما ترميوهاش، ديروا واحد المكان مخصص بعين القراعي تغسلوهم وتخليوهم محلولين
ما تسدوهمش، يعني تخليوهم محلولين وتحيدوا لهم الغطايات وتخليوهم هكاك يبقاو محلولين باش ما يبقاش فيهم حتى شي ريحه خايبه. صافي وقت ما بغيتو تديروا فيهم شي حاجه عقموهم كيف ما درنا لهم دابا، تستعملوهم عادي، ما كاين حتى شي مشكل. بصراحه الكونفيتير الا كليتوه ما كنظنش بان باقي تشريو شي كونفيتير من شي بلاصه، لان بصراحه لا الريحه لا اللون لا المذاق لا علاقه بداكشي اللي كنشريو من برا. بصراحه انا من نهار جربت لا كونفيتير ديال الدار صافي ما بقيت كنشريه. عندي واحد كميه كبيره ديال الكونفيتير من انواع ديال الفواكه ولا الخضر، يعني كنشريهم كنديرهم بواحد الكميه كبيره وكنخليهم وقت ما عشقت شي نوع كنجبدو تناكل. لا كونفيتير ديالنا هكا كيكون صراحه تيشهي. انا مازال غادي نديرو يتعقم، غادي نديرو في الماء ونسد عليه في الكوكوط ونخليه واحد كما قلت لكم ربع ساعه حتى يتعقم ليا، وكنحتفظوا به. نديرو في شي بلاصه اللي ما فيها ما كيوصلهاش الضوء، مثلا شي بلاصه في البلاكار ديالنا نخبيو فيها، نخليوها خصيصا للكمبيوتر ديالنا. وقت ما احتاجينا يعني نهزو شي قرعه كينحلوها كنديروها في الثلاجه. الاخرين اللي كيكونوا باقي مسدودين كنخليوهم في البلاكار ماشي مشكل، ولكن كينحلوها كنديروها في الثلاجه. الا كنتو بغيتو عاد تستعملوها هكا تبدا تاكلوه مع الفطائر او مع الخبز في الصباح كتخليوه هكا. كنتو مازال بغيتو تبدا تستعملوه هكا في الكيك ولا شي حاجه خصو يكون سائل، طحنوه وخلوه قراعي خصيصا غير الكيك ولا هكا. الا بغيتو ديروا بشي حاجه كنتمنى هاد الطريقه اللي وريتكم ديال لا كونفيتور تعجبكم وتحاولوا تجربوها. بصراحه غادي يعجبكم بزاف، ويعني كنقول لكم بان الا مشيتوا تجربتوا انكم تبقى تاكلوا يعني ديروا الكونفيتور في الدار، بصراحه ما غاديش تقدروا مازال تشريو الكونفيتور من برا. تتلقاو فيه لوغو ديال الخضر او ديال الفواكه اللي كتستعملوا، كتلقاو فيه اللون، كتلقاو فيه يعني بزاف د الحوايج مفيدين كتلقاو فيه. فان شاء الله ميعادنا اننا نديروا عاوتاني واحد النوع اخر ديال لي كونفيتور. تنوعدكم بانني غادي ندير واحد المجموعه ديال الانواع ديال المربات اللي غادي ندير فيهم خضار وغادي ندير فيهم الفواكه. فانتظروني وشاركوا معايا باش يوصلكم دائما الجديد ديالي، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالي مع الاهل ديالكم. وميعادنا في فيديو اخر، ومع السلامه.